خليكم تذكروا رقم واحد، 0.8 متر مربع. 0.8 متر مربع. هيدا الرقم بيشكل الكمية اللي كل واحد منا يلي عايش ببيروت بيتمتع فيها. يعني تقريباً هيدا الرقم 0.8 متر مربع تقريباً قد الكرسي اللي انتم هلا قاعدين عليها. وإذا بدي فرجيكم قد ايه هالقد. بمقاييس الورلد هيلث اورجانيزيشن لما مدينة تكون بصحة منيحة لازم يكون عندها مينيمم 9 أمتار مربع. يعني شوفوا نحن وين، شوفوا نحن أقل قد ايه أقل من المينيمم. وتخبركم كيف بلشت أنا أكتشف كل هالأرقام. من 7 سنين سافرت على باريس لحتى أكمل دروسي. وقتها كنت هونيك انغرمت بالخضار. كنت كل يوم روح على جنينة أو على مساحة خضراء. عبكرة وأنا عم بشرب القهوة أو بعد الظهر بدل ما آكل الساندويش تبعيتي على الديسك، أو عشية وقتها بدي أظهر مع أصحابي. وما انتبهت قد ايه أثروا علي هالمساحات الخضراء غير وقت رجعت على 0.8 متر مربع ببيروت. وانقهرت، اختنقت، حسيت إنه في شيء غلط. وبتعرفوا شو بيقهر أكتر شيء؟ إنه بيروت ما كانت هيك، بيروت كانت خضراء، كان فيها مساحات خضراء. هيك كانت وهيك عم بتصير. عم نجرد بيروت من مساحاتها الخضراء. وقت رجعت بلشت أحكي بالموضوع حوالي، لأنه حسيت إنه لازم أعمل شيء. بقى بلشت أحكي عن هذا القهر يلي عم بحس فيه. ووقتها التقيت برفيقتي وقررنا نعمل شيء. صممنا إشارات بتشبه الإشارات تبع البلدية، تمتع بالفسحة الخضراء. رحنا عند النجار وقلنا يعمل لنا ستاندات خشب. دقينا على البقعة وطلبنا حشيش. لا، مش هيدا نوع الحشيش. ضبضبنا كل كليكيشنا وقعدنا بالسيارة وعينا الساعة 4 الصبح بهيدا النهار ورحنا نحط هالمبادرات ب9 محلات ببيروت. على الكورنيش، على بليز، بالحمرة، على الكولا، فرن الشباك. 0.8 متر مربع من الحشيش مع ستاند بيقول تمتع بالفسحة الخضراء. العالم كانوا يلي عم بيوعوا بكرة الساعة 5 الساعة 6 يطلعوا فينا هيك يقولوا لنا شو هيدا، شو عم تعملوا؟ الناس كانوا عم بيستغربوا بس عم بيحسوا إنه هيدا الشيء بيعنيهم، يعملوا لنا برافو برافو مزبوط. حتى في مرة كانت عم تعمل جوجينج وقفت طلعت فينا قالت لنا كنتوا زغروها بعد شوي. حسينا إنه هيدي قضية بتهمنا كلنا. بقى قررنا السنة يلي بعدها إنه نكبر. بقى رجعنا دقينا على البقعة ورجعنا طلبنا كمية حشيش بعد أكتر كمان، وعملنا نهار على جنينة سيسين، سميناها جنينة سيسين. أكتر من 400 شخص إجوا بهيدا النهار وإجوا تيقولوا شغلة واحدة، نحن عايزين مساحات خضراء عامة أكتر. الناس كانوا عم بيتسلوا، إجوا ناس بنعرفهم، إجوا ناس ما بنعرفهم. حتى في مرة كانت قاطعة طلعت قالت لنا أنتوا شو عم تعملوا هون؟ قلنا لها هيدي جنينة لنهار واحد. راحت على البيت جابت كتابها ورجعت وقعدت معنا. كنا مزبوط حاسين بآخر هيدا النهار، نحن قعدنا كل النهار، كنا مزبوط حاسين بآخر هيدا النهار إنه ما عبالنا نفل، إنه كنا حاسين يا ريت مش هيدا بس هيك مرة واحدة وخلص. يعني كنا حاسين إنه هيدا حقنا. طب إذا بدنا نروح نقعد بنفس الطريقة بغير محلات، إنه وين منروح؟ هلا مزبوط شو رح تقولوا لي؟ نحن بلبنان بعد في كتير حقوق بعد مش واصلت لنا، إنه عن شو عم تحكي يعني وينك وين؟ بس مش لازم ننسى إنه قبل ما توصل الكهرباء لعنا ما لازم ننسى إنه المساحات الخضراء العامة هن ضرورة. إيه ضرورة. إنه مزبوط في كهرباء وفي مي بس كمان في صحة. المساحات الخضراء بيساعدونا لحتى يكون الهواء اللي عم نتنشأه أحسن. وبنفس الوقت في حقوق الأطفال يلي هو الحقوق يلي عندهم حق التسلية. طب الأولاد وقت بدهم يروحوا يلعبوا وين بيروحوا؟
ونحن هلا انتم مزبوط رح تقولوا لي انه مزبوط بعد في كتير حقوق بعد ما وصلوا، بس بالعكس لانه نحن عايشين بستريس اليومي تبع مدينه بيروت، لانه نحن عم نعيش بهذا الشيء اللي نحن اكثر من اي ناس عايزين هالمساحات تنروح عليهم. هيدي كانت نقطه انطلاق تبعنا، كونا مجموعه قلنا نحن فينا نعمل شيء، اجتمعنا على فكره الحق يكون عندنا مساحات خضراء عامه. وأول سؤال سألناه لحالنا قلنا قد ايه نحن مزبوط بنعرف بيروت؟ يمكن مش كتير. بقى صرنا عم نقرر كل جمعتين ثلاثة ننقي جنينة حول بيروت ونروح نتعرف عليها، نقعد فيها وعلى وقت الغداء. أول مرة إجا 3 أشخاص، ثاني مرة إجوا 5 أشخاص، ثالث مرة إجوا 10 أشخاص. صرنا عم نروح نلتقى بكل جنينة حول بيروت. في مرة حادثة وحدة صارت رح خبركن عنها، كتير لفتت لنا نظرنا. في شخصين اجوا على جنينة ويليام حاوي، كنا عاملين غدا هونيك، ما بعرف إذا بتعرفوها. هن عايشين 3 دقايق بعيد عن الجنينة. اجوا وقالوا لنا بتصدقوا إنه ولا مرة داعسين بهالجنينة؟ ما بنعرف حتى عنا؟ طب كيف هيك؟ ليه نحن بنحس إنه مش معنيين من هيدا الموضوع؟ ليه بنحس إنه هيدا لغير الناس مش لإلنا؟ ليه ما بنروح نتعرف على هالمحلات؟ بقى وقتها عرفنا شو لازم نعمل. كان عنا شغل كتير نعمله، بس قلنا إنه قبل ما نحن نطلب مساحات خضراء عامة أكتر لازم نبلش نستعمل شو عنا. عرفنا شو لازم نعمل، خريطة بتفرجي كل المساحات الخضراء اللي عنا إياهم. بقى نزلنا على البلدية وسألناهم يساعدونا. نحن كنا مفكرين إنه مكتوبين هن كلهم بمحل واحد وواضحة كتير، طلع لا أبداً. عطونا ورقة مكتوبة على الإيد عليها كتير مساحات. أخذنا الليستة وبلشنا نزلنا لحتى نفتش شو هن الموجودين شو هن مش الموجودين. وما كنا عارفين إنه في منهم طلعوا رومبوان صغير، في منهم طلعوا مختفيين بالمرة. حتى في محل اضطرينا نمرق من حده 3 مرات تنعرف إنه هيدا معتبرينه جنينة. بس بصراحة رح لكم شيء، مش كل الليستة كانت بتخيب الأمل. نحن من بعد ما عملنا فلتر لكل هالمحلات ونزلنا صورناهم وكتبنا عنهم، صرنا نسأل العالم حواليهم. بعد ما عملنا فلتر لكل هالمحلات طلع معنا رقم مهضوم. أنا اليوم عبالي أسألكم عنه. رح أعطيكم 3 احتمالات. مين هون بيقول إنه عنا بين 3 و7 جنينات ببيروت؟ ما كتير. أوكي. مين بيقول عنا بين 8 و13 جنينة ببيروت؟ طيب أكتر. أوكي. مين بيقول عنا بين 14 و18 جنينة؟ أوكي أكتر. طيب مين ما جاوب على سؤالي أبداً اليوم؟ أنا كمان. لأنه الجواب هو آخر واحد، لأنه أحلى واحد. عنا أكثر من 24 مساحة خضراء عامة وجنينة ببيروت. نحن نقزنا على الرقم، وأكيد هذا الرقم بينقز، لأنه منلاحظ إنه ما بنعرف هذا الشيء، ولازم نسأل حالنا السؤال إنه ليش ما بنعرف هذا الشيء. وقت اشتغلنا على الخريطة حطيناهم كلهم. هلا كل المعلومات فيكم تروحوا على هذا الويب سايت وفيكم تطلعوا عليه وفيكم تعرفوا عن كل هدول الجنينات. هيدي كانت نقطة لنا كتير مهمة، لأنه حسينا فينا نبلش نشتغل من هون. هيدول 24 محل ببلشوا بشكله بداية. تقلكن ليه؟ كل ما نحن استعملنا هالمحلات أكتر، كل ما نحن بنكون عم نقول إنه نحن عايزين أكتر، كل ما عم نكون عم نطالب بحقنا إنه يكون عنا أكتر من 0.8 متر مربع. وكل ما استعملناهم بنكون عم نشكل ضغط على صانعي القرار تنقول لهم إنه نحن فينا نساعد وبدنا أكتر. تقلكن كيف؟ إذا عندكم اجتماع بجنينة مريم خايل تنقول، كملوا شوي لقدام وروحوا على جنينة الكارانتينا. إذا بدكم تروحوا تركضوا، ليه ما بتروحوا على جنينة الصنايع؟ صار فيها محل الركض كتير حلو. بدكم تروحوا تلعبوا مع أولادكم، في جنينة السيوفة عندها محل كتير حلو. حتى بدكم تنظموا كونسرت،
ليه ما بتفكروا بجنينة جبران خليل جبران يلي بالداون تاون؟ وبعد في أهم محل فيهم كلهم، حرش بيروت. حرش بيروت هو أكبر حديقة عامة عنا إياها ببيروت، وبعدها مسكرة للناس هلا أكثر من 10 سنين. كيف نحن قبلانين إنه مساحة أكثر من 330 ألف متر مربع بعدنا نحن ما فينا نفوت عليها ونتمتع فيها؟ ما بعرف إذا أنتم فايتين شي مرة على حرش بيروت على الإيفنتس. كتير حلوة، كتير حلوة، وفيها تصير أحسن كمان. ليه نحن قبلانين إنه نحن هيدا الحق ما لازم يكون لإلنا؟ البلدية عم توعد إنه ينفتح الحرش ب 2015. خلينا نقول لهم إنه نحن موجودين وناطرينهم لحتى يفتحوا الحرش. خليني أقول لكم كمان كيف فيكم تساعدوا بالموضوع. البلدية عندها مشروع اسمه بيروت بتجنن، عم بياخدوا كل جنينة واحدة ورا الثانية وعم بيزبطوهم، عم بيتعاونوا مع القطاع الخاص ومع الشركات الخاصة لحتى يزبطوا الجنينات. إذا عندكم شي فكرة كيف فيكم تساعدوا الموضوع خبرون. إذا عندكم شي مشتل، إذا عندكم شي شركة بتعمل البنوكة تبع الجنينات خبرون، لأنه سوا كلنا هون فينا نبلش نحسن الوضع. إذا ما حكينا ما رح يصير شي. وسوا فينا نبلش نطلع على مدينتنا بطريقة مختلفة، لأنه مش مزبوط إنه ما فينا نعمل شيء، إنه خلص تسلمنا هي هيك الأوضاع. لا، مش مزبوط. فينا نعمل أشياء صغيرة اللي بيغيروا كتير، وفينا نحول. ومش مزبوط إنه نحن ما عنا محل إذا بدنا نكتر المساحات الخضراء كمان. فينا نحول محل. أنا كنت عم بحكيكم عن سيسين. تخيلوا معي إنه سيسين في يتحول من محل رمادي في يصير أخضر. لازم بس نتخيل سوا، ومش كتير صعبة. تقلكن شي، بيقولوا إنه التغيير ببلش شوي شوي بخطوة واحدة. أنا اليوم رح أقلكن شغلة تانية. التغيير ببلش شوي شوي من خبرية واحدة. إذا كل واحد اليوم راح خبر لشخص واحد ما كان بيعرف عن هالمساحات الخضراء ال24، شخص واحد، قد ايه نحن اليوم؟ 1000 شخص؟ صرنا 2000 بيعرفوا بالموضوع. وهال 2000 شخص يروحوا يحكوا لشخص واحد بس، دوبلنا. لأنه هيك فينا نبلش نساعد، وهيك بنكون مزبوط عم نطالب بحقنا. مثل المرة يلي كانت على سيسين، روحوا تمشوا ببيروت، اكتشفوا مساحاتها الخضراء، روحوا على البيت جيبوا كتابكم ورجعوا وقعدوا، لأنه هيك بنكون مزبوط عم نساعد بيروت. شكراً.